سلام. وصفتنا اليوم هي gratin بال courgettes والبصل والدجاج من قناة مأكولات لذيذة ومتنوعة. في المقلة ديري زيت، بصلة كبيرة مقطعة شرائح، قرن فلفل خضر حار مقطع صغير، خليهم يتقلاو مليح، ومن بعد زيدي لهم نص صدر تاع دجاج مقطع مكعبات صغيرة، ملح، فلفل كحل، زنجبيل، توابل دجاج، ثوم بودرة، كمون، عكري وفلفل احمر حار. خليهم يتقلاو bien حتى يطيبوا، ومن بعد فرغيهم في طبسي وحدهم. في نفس المقلة هذيك زيدي شوية زيت ومارغرين ولوحي ال courgettes تاعك مع ملح وفلفل كحل وثوم بودرة وتوابل الدجاج، خليها على نار هادية طيب مع تقلب مرة على مرة، حركيها. بعد ما تشوفيها طابت كامل زيدي لها هذاك الحشو، خلطي مليح، ومن بعد فرغيها في سنيوة مدهونة، زيدي عليها فرماج مبشور من الفوق ودخليها لل four يذوب الفرماج وتتحمر لك شوية من الفوق. جات بزاف بنينة، يعطيك الصحة صاحبة الوصفة. نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.